سلام انس، صافا لاباس؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ كي داير مع الكونفينمون؟ كي داير مع رمضان؟ كاين شي هوايات؟ كوراج كوراج، ما بقى قد ما فات. هاني صراحه انا جي بريفيري نفيلمي ليك لا روسيت كيف ما كنديرها، باش تاكد بلي راه ساهله وما فيها حتى شي حاجه ديك اكستراوردينير. انا عارفه عزيز عليك التيراميسو، انا كنديرها بالطريقه السهله، ما محتاجوش بزاف ديال الحوايج. كاين اللي كيعقدها وكيدير فيها حوايج اخرين، مي هذه هي التيراميسو اللي كليتي عندنا في سيدي بنان. دونك غنديرها لك ما ناقصه منها ما زايده فيها. دونك غادي نبداو على بركه الله. فوالا، اول حاجه غنقول لك لي شوز كاملين اللي غادي تحتاج باش تصاوبوا، خاصهم يكونوا عندك محطوطين في الاول قبل ما تبدا. دونك غادي نبداو بهاد لي بيسكوي هادو، راك كتعرفهم معروفين. غادي تمشي لنيمبورط كي سوبر مارشي غادي تشريهم، راه كاينين بليزيور مارك. هما هادو سميتهم جو بونس كيقولوا لهم لي فرونسي لي بيسكوي على كويير، كاين اللي كيقول لهم لي بودوار. المهم راك كتعرفهم هادو. اون بواط دو ماسكاربون، فرomage ماسكاربون راه كتكون مكتوبه فوق منه ماسكاربون. غيبان لك بلي انا ما دايراش ماسكاربون باسكو قلبت حنا في سيدي بنور ما عندنا والو، عندنا غير بيم، وبيم ما بقاش كيجيب الماسكاربون. دونك اختاريت ندير اون اوتر كريم، ان اوتر فرomage كيشبه ليه. ليديال هو الماسكاربون، وغالبا انت الا تقديتي غادي تلقى الماسكاربون. دونك انا غير حيت ما لقيتش وخاصني ضروري نصاوب هاد لا روسيت اليوم، هذاك الشيء علاش درت ان اوتر فرomage. مي ليديال سي لو ماسكاربون. فوالا، عندك دو بوتيت بواط بحال هادو ديال لا كريم ليكيد، ماشي ضروري لا ميم مارك. غادي لا كريم ليكيد اللي بغيتي راه كتكون اون جينيرال مكتوبه فيها وايبين كريم ياك، راه تقريبا كيكون فيها 200 مليلتر. تيراميسو سي با اون روسيت اللي كتستعمل فيها المقادير لي دوك القياسات بالضبط. واخا يكون فيها 180 ام في الوحده، 200 اي كلك، المهم راه فيها 200 مليلتر في الوحده. انت تقريبا الا لقيتي شي حدين قرابين ليهم في العبار شريهم. غتحتاج دو بواط ها هما. دونك قلنا هاد لي بودوار هادو، لو فرomage ماسكاربون، دو بواط دو كريم، هاد القهوه العاديه اللي كندوبوها في الماء. غادي تشدها، غديرها في الميكسور ديالك اللي كدير فيه العصير، تخوي عليه الماء بارد ودير اون كونتيتي المهم اسي. الماء ها انت هي هادي، كدير شويه ديال الماء، تقدر دير ان دومي لتر ديال الماء ولا ان بو بلوس، وتزيد فوق منه 4 ولا 5 ديال المعالق كبار ديال الكافي. شحال ما كثرتي الكافي شحال ما مزيان. وغديرو في الميكسور وتخليه يتخلط مزيان. كيعطيك دو كافي بحال الكافي اللي كنشربو بارد. هذا حيت هو اللي غادي نغمسو فيه هاد لي بودوار من بعد. انت غادي تشوفهم في الطريقه. فوالا، ان باتور نورمال، ان باتور الكتريك. ضروري لو باتور الكتريك باش تطلع هاد لا كريم هادي ياك. و دو سكر 5 ديال المعالق كبار. الا بغيتي تنقص تقدر تنقص، باسكو السكر سا ديبون دو شاكان شحال كيبغي ديال الحلاوه. حنا كنديروا 4 ولا 5 سا ديبون كل مره وشنو، 4 ولا 5 ديال المعالق. انت دير 5. لا بودر دو كاكاو، تقدر تلقاها سو بليزيور فورم، خنيشات صغيورين، تقدر تكون كتباع عندكم في اون بواط ولا شي حاجه. حنا هادي عندنا دي ساشي فيهم شويه ديال لا بودر، غادي دير جوج. هادي كديكوري بها في الاخر، انا غنوريك كيفاش. دونك جو بونس كو سي تو. فوالا، واحد الصفايه صغيره هي اللي كدير فيها لا بودر دو كاكاو. من بعد غادي تشوف كيفاش غادي نديرو ليها. ها هي فوالا. دونك غادي نبداو نديرو لا كريم، نخويوهم مزيان، نخويوهم حتى ما يبقى فيهم والو، تصرهم مزيان. الاولى لا دوزيام تعصرو مزيان. كاينين اللي كيكونوا سكري، كاينين اللي كيكونوا ماشي سكري. هاد لا مارك اللي دايره انا لا كريم اللي فيهم ماشي سكري، هذاك الشيء علاش درت هذيك لا كونتيتي ديال السكر. الا لقيتيهم سكري، الا كانوا سكري تقدر تنقص هذاك السكر، ما غاديش دير 5 ديال المعالق كاملين، نقص 2 معالق ودير غير 3 ديال المعالق ديال السكر بركه.
حيت باش ما تجيكش حلوه بزاف. حتى جاتك حلوه بزاف غادي يمشي لك الكو ديال الكافي وهذا، غتبقى تذوق غير الحلاوه. دونك غادي تشوف لا كونتيتي ديال السكر اللي عطيتك انا 5 د المعالق سي بوغ هاد لي بواط مسوسين. فوالا سينو غادي تنقص. غادي نبداو نضربوهم وغنبداو نزيدو عليهم هاد السكر بشويه بشويه كومسا. نبداو بحال هكا. هذه هي لا تيكستور ديال لا كريم من بعد ما طلعناها تكون بحال لا كريم شانتي. هادي دابا نزيدو هذاك الفرomاج اللي قلت لك من الاحسن يكون دو ماسكاربون، نحلوها
نزيدوها فوق هذيك لا كريم، نزيدوها فوق منها هذاك. غادي تخويها كلها، تخويها فوالا. دونك نخويوها كلها، كنخلطو لي دو كوم سا، كنخلطو بحال هكا. بغيتي تستعمل هذا الباتور، بغيتي تستعمل هذا، انا تقدر ما ديرش كاع هذاك لو باتور، دير غير اون سباتول وتبقى تخلط بحال هكا حتى تولي لك اون سول كريم. تخلطوا لك لي دو كريم يولي داك لو ميلونج يبان لك هوموجين. يولي عندك لو ميم ميلونج، ما بقاش كيبانو دو كريم. utiliser هذا غير باش ما يبقاوش عندك دوك الكويرات. Voilà, tu continues à mélanger حتى كيولي عندك سو ميلونج بحال هكا. صافي لا كريم ديالنا هي واجده. كنحيدوها، كنجيبو هاد لو ميلونج هذا ديال القهوه ياك، خلطو شويه باش تحيد لاموس، ما تبقاش معسوله لاموس. هذا ميلونج عادي كيف ما درتي. المهم هو ان ليدي هي تغمس هذوك لي بسكوي في القهوه، يتغمسوا مزيان في القهوه حتى يفزقوا. كنجيبو لو بلا دو دريساج كيكون بحال هكذا، بحال اللي كديروا فيه لي غراتان. كتحطو وكتبدا تهز لي بسكوي واحد بواحد واحد بواحد، وبقاو يتخشاو مزيان مزيان مزيان. فزق مزيان بالقهوه ويتحط. ما تخليهش بزاف حتى يبدا يتهرس ليك، غير عمرو بالقهوه. و الطول ديال الطروفه اللي غتبدا تحط راه غادي يبان لك او فور يا مزيور. انا ما عرفتش لي مول ديالو قداش، ولكن الا جاتك شي بلاصه صغيره تقدر تهرسهم، نقص منهم، دير على قد اللي عندك. هذا حنا في الاول غنديروا هذا الصف هذا اللي عندنا فيه اتساع بحال هكا، نحطوا الصف كامل، ندورهم وعاود تيشربوا مزيان وعاد حطهم. غير ما تخليهاش تتهرس ليك، حيت انا لا بروميير راه تهرست ليا في هذاك لو بول، مي سي با غراف. هي هذه اللي حطيتها هنايا. هاد لو باكي كان عندي قديم، يلاه جبدتو. دابا غادي نحل باكيه اخرى. هانت كتشوف مزيان كيفاش كندوزهم في الماء باش يفزقوا مزيان. لا مارك الاولى اللي كانت عندي مجبوده ماشي بحال هاد الثانيه، غتكون لاحظتي لي بودوار ماشي قد مي ماشي مشكل، حيت ابخي ملي كتفزقهم كيوليو بحال اون بات لتحت، كيولي كلشي بحال شي داك الطريف اللي تهرس ليا في الاول ها هو درت هذاك اللي بقى ليا منه. هاد الاخرين منين فزقتهم جاوني رقاق، دونك غيكفيوني، درتهم حطيتهم في شكل اخر. هادو تحطوا هكا بالطول، هادو غنحطوهم بالعرض. المهم هو تغطي لا سيرفاس تغطى بالبسكوي، سي سا لو بلوز امبورطون. كيفاش غادي تحطوهم؟ راه ملي غادي تهز لو غاتو ما غاديش يبقى يبان لك كيفاش محطوطين، غادي تولي كلها بحال شي عجينه. et je continue le dressage حتى الاخر.
فوالا سالينا لو دريساج. دابا غادي نجيبو لا كريم ديالنا، كنشدو لا سباتول وكنخويو بحال هكذا اون كوش. لا كريم ديالك غادي تقسمها على جوج، تقسم على جوج حيت غادي دير شي فوق شي، غديري فيها جوج ديال المرات. فوالا نخلي لا موتي، وهادشي هذا غادي ندوزو عليه بحال هكا بطريقه سهله، سي تري فاسيل. تغطي الوجه كامل باش نعاودو نديرو اون دوزيام كوش ديال لي بودوار. دونك غطينا الوجه ديال لا بروميير كوش، نزيدو واحد شويه هاد البلايصات هادو اللي ما تغطاوش مزيان. فوالا عاوتاني لا دوزيام كوش دو لا ميم فاصون، نبداو نفزقو نفس هداكشي اللي درنا في ديك التفريشه الاولى، غادي نديروها في الثانيه. نبقاو كنفزقو مزيان وكنحطو وحده على الاخرى على حسب لو مول ديالك كيفاش داير. انت غادي تشوف على حسب غادي ديرهم بالطول ولا بالعرض، المهم راه غادي تغطي لا سيرفاس ديالك. فوالا tu vas les disposer بطريقه اللي بانت لك مزيانه باش تغطى كلشي. احنا تقريبا سالينا لا دوزيام كوش. فوالا هي كحزوها شي شويه باش ما تشيناش صافي. فوالا دابا داك لا كريم اللي بقات لينا غادي نخويوها بحال هكا وغادي طالي حتى نغطيو الوجه كله. غادي ناخدو هاد الخنيشات اللي قلت لك ديال الكاكاو، كاكاو امير، كاكاو اون بودر، راه كيتباع في طول لي سوبر مارشي، كاكاو بودره وكتزوق به. كديروا في هاد الصفايه هادي وكتبقى دوز بحال كتغربل بحال تيتاميز، كدوز عليها كامله حتى كتغطيها كلها كتولي كحله. بقى تغطي دير يدك بحال هكا باش كتعاون. كتبقى دوز على كلشي ما تخلي حتى شي بلاصه بيضاء. انا درت دابا ان سول ساشي هو قرب يتسالى ليا، وندير ان دوزيام ساشي انا كنبغيها عامره بزاف. الا كفاك غير هكا بارك عليك تقدر دير غير ان سول ساشي. فوالا اون كونتينيو في هذوك البلايص اللي بقاو بويض حتى ما تبقاش تبان لك حتى شي بلاصه بيضاء. عزيز عليك الكاكاو تي لابليك جينيروزمون، زعما كيجي زوين مع لو كو ديال لو كافي اللي كاين لداخل. بيان سور هاد الوصفه ديال التيراميسو بالكافي والكاكاو سي لوريجينال، البروميير اللي دارها بحال هكا. مي غادي يبان لك دابا ولاو الناس كيديروها بليزيور اشكال وحده اخرين، كاين اللي كيديرها بالمون، كاين اللي كيديرها بالفريز لي فروي روج كلشي. اي فوالا انا غطيتها مزيان كيف ما كتعجبني، مغطيه مزيان بالكاكاو وصافي. وغادي نشدو عاوتاني شويه ديال الكلينكس ونيطوا
نقيو هذوك الجنيبات. وتخليها ترتاح في الثلاجه، ترتاح مزيان في الثلاجه. ليديال هي الا صوبتيها اليوم لو سوار تخليها تبات، تاكلها حتى الغدا. الا كنتي باغيه بحال دابا اليوم في لو ديني صوبها في الصباح. المهم هي خصها تبقى كلكو زاور في الثلاجه، شحال ما بقات في الثلاجه شحال ما كتبقى مزيان. تو فا رماركي منين غادي تاكلها اليوم وتاكلها لو لوندومان غادي تبان لك ديال لو لوندومان بنينه على ديال على اللي يلاه كليتيها فاش صوبتيها. فوالا دونك هذه هي التيراميسو ديالنا، غتدخل للثلاجه ترتاح وبالصحه.